ليه انت كمتداول دايما بتخاف انك تعمل باي او سيل رغم ان الماركت وفر لك الموديل اللي انت بتستخدمه دايما على طول في الدخول؟ بكل بساطه النهارده هتكلم عن النيرفس سيستم كاباسيتي وعلاقتها بالبرفورمانس بتاعك او بالاداء بتاعك قدام السوق الحقيقي. وان شاء الله في نهايه الفيديو هتكون عرفت ايه الخطوات اللي تمشي عليها بالترتيب عشان تقدر تتغلب على خوفك من الخساره بشكل خاص، وعشان تقدر تتغلب على خوفك من الماركت بشكل عام. طبعا النيرفس سيستم كاباسيتي هي اللي هتكون مسؤوله عن انك هتكون متداول ناجح وبروفيتابل على المدى البعيد، ولا لسه هتفضل تعاني من المشاكل اللي بتواجهك قدام السوق. وده بكل بساطه يخليني اعرفك يعني ايه نيرفس سيستم كاباسيتي. نيرفس سيستم ده معناها الجهاز العصبي، كاباسيتي هي السعه، التحمل، القدره. وبالتالي النيرفس سيستم كاباسيتي هي عباره عن قدره الجهاز العصبي على التعامل تحت ضغط، تحت التوتر، تحت حاله عدم اليقين، وان جهازك العصبي يفضل مستمر في ان هو ياخد قرارات سليمه صحيحه. وده بدوره يخليني اتكلم عن ايه وظيفه الجهاز العصبي بشكل دقيق. طبعا وظيفه الجهاز العصبي بكل بساطه هو رقم واحد بيكون مسؤول عن تنظيم ضربات قلبك، بيكون مسؤول عن التنفس، بيكون مسؤول عن ردود فعلك، بيكون مسؤول عن مشاعرك، بيكون مسؤول عن الاستجابة للخطر، بيكون مسؤول عن القدرة على التفكير بشكل صحيح بشكل سليم وانس انك تتحط تحت ضغط او تحت توتر. وبالتالي عقل الانسان اول ما بيتحط تحت خطر او اول ما بيتحط تحت ضغط دايما جهازك العصبي بيكون مسؤول عن 3 حاجات. انا هتكلم عن حاجتين وهي الفايت او الفلايت. الفايت معناها الخناق، الفلايت معناها الهروب. ولكن يؤسفنا اقول لك ان مخك او جهازك العصبي في العموم اعمى، مش بيشوف. لذلك اول ما الانسان بيتحط تحت خطر حقيقي مخك او جهازك العصبي ما بيعرفش يفرق اذا كان الخطر ده خطر حقيقي ولا الخطر ده خطر نفسي. طبعا احنا كتريدرز كل اللي بيحصل عندنا هو عباره عن خطر نفسي، وده يفسر لك ليه احنا كتريدرز لما بنخش تريد اول ما السوق يعكس عليك دايما تحس اطرافك ابتدت تسقع، دايما تحس ضربات قلبك ابتدت تزيد، دايما بتحس ان انت لازم تعمل اكشن، لازم تعمل قرار متسرع ويخليك تخمن مره تانية انا ليه عملت التصرف ده، انا ليه عملت البيهيفير ده. طبعا المسؤول عن كل البيهيفيرز او كل التصرفات اللي انت بتعملها دي هو جهازك العصبي. لذلك ايه اللي بيحصل لك اول ما تخش تريد على الماركت؟ بكل بساطه جسمك بيطلع هرمونات كتير، انا ههتم ب3 منهم لان ال3 دول ليهم تاثير قوي جدا على التصرفات بتاعتك داخل الماركت. رقم 1 هو الدوبامين، رقم 2 هو الكورتيزول، رقم 3 الادرينالين. الدوبامين هو هرمون مسؤول عن الاثاره، بمعنى ادق اول ما تخش تريد وتلاقي التريد دي ناجحه تبتدي تعمل كذا مره باي، تبتدي تفخم في نفسك، يبتدي الايجو بتاعك يعلى، تبتدي توقعات انا النهارده ربحت صفقه اذا ادخل صفقه ثانيه، اذا ادخل صفقه ثالثه، والى اخره من هذا الكلام. رقم 2 هرمون الادرينالين. الادرينالين هو هرمون مسؤول عن الخوف، ده بتواجهه امتى؟ ده بتحس بيه ازاي؟ اول ما تخش تريد وتلاقي السعر ابتدى يعكس عليك تلقائي تبتدي تبعد الستوب لوس بتاعك، او لو انت كنت في بروفيت تبتدي تخنق الماركت وتحرك الستوب لوس بشكل عنيف بشكل قوي يؤدي بيك الى ان السعر يضرب لك الستوب من قبل ما يوصل للهدف. هرمون الكورتيزول وهو الهرمون المسؤول عن التوتر واللي بيخليك دايما تعمل سكند جيس او يخليك دايما تغير التحيز بتاعك. باي ديفينيشن لما تيجي تدخل تريد والسعر يضرب لك ستوب وات ايفر مثلا هي كانت باي، يخليك تعكس التحيز بتاعك وتخش صفقه شورت، لان انت مش متقبل فكره ان انت ممكن يعدي عليك يوم بخساره، ممكن يعدي عليك اسبوع بخساره. لذلك انت تحت ال3 هرمونات دول دايما بتعاني من 4 حاجات مهمين. رقم 1 بتلاقي احيانا ضربات قلبك بتزيد، بتلاقي احيانا اطرافك بتسقع، بتلاقي احيانا ان انت بتفقد القدره على التنفس بشكل سليم. رقم 4 ان انت بتعاني من فكره التفكير المنطقي ودايما بتتوجه لانك تاخد قرارات، القرارات دي نابعه من عدم رضائك بالنتيجه اللي انت المفروض تكون ملتزم بيها بناء على الموديل اوف انتري اللي انت بتستخدمه. وبالتالي ده بيخليك تعمل ايه؟ ده يخليك تغلق الصفقه بسرعه، ده يخليك تغير الستوب لوس بسرعه، ده يخليك انك تخش صفقات كتير، بيخليك ان انت عاوز تختم اليوم بالنسبه لك ان هو يوم رابح، وده بيخليك ان انت دايما عندك شعور ان انت عايز دايما تبقى منتصر، دايما حاسس بالفوز، وبيخليك تكره دايما شعور الخساره او تحس ان الماركت مثلا كان ماشي على بروفيت والسعر ضرب لك ستوب لوس، فيخليك تفكر ان السوق ده بالنسبه لك عباره عن حرامي كان عامل لك ارباح
ومره واحده سرقها منك. طبعا الثلاث هرمونات دول بيكونوا سبب فشل 90% من المتداولين، لان بسبب الثلاث هرمونات دول دايما بتكون حاطط في عقلك انا عايز افضل استراتيجيه، دايما عندك احساس بالنقص، انا في حاجه لو اتعلمتها، انا في حاجه لو وصلت لها نتائجي كلها هتتحسن، انا في مؤشر لو انا استخدمته صفقاتي هتبقى ناجحه اكتر، انا في باترن معين على الشرط لو انا قدرت اعمل له ايدنتيفاي او اتعرف عليه نسبه صفقاتي هتزيد من حيث النجاح. والكلام ده اصلا مش موجود، والكلام ده مش منطقي، واللي بدوره بيخليك تركز على الاستراتيجيه وتهمل اكبر عامل مسؤول عن نجاحك في التريدنج، وهو النيرفس سيستم كاباسيتي، او التحمل بتاعك وانت موجود في الماركت تحت ضغط. وده يخليني اقول لك للاسف، ودي حقيقه اغلب الناس معاها استراتيجيات قويه جدا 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 من حيث ان هي تعمل بيها انجيج للماركت، لكن عندهم ضعف كبير جدا في النيرفس سيستم كاباسيتي، ولسه مش عارفين يعملوا تاقلم او ادابتيشن في التعامل مع السوق. لذلك لازم تفهم كويس ان النيرفس سيستم كاباسيتي ده شيء قابل للتمرين، ده شيء قابل ان انت تحسن عليه، ده شيء قابل انك تعدل عليه. ولكن المتداول المبتدئ دايما الكباسيتي بتاعته بتكون قليله جدا، وده يفسر لك ليه المبتدئ لما بيجي بيتريد على حساب حقيقي دايما اول ما السعر يعكس عليه 10 نقط 5 نقط يحس ان السعر خلاص هينزل يضرب له ستوب، يحس ان هو عايز يقفل الصفقه بسرعه، يحس ان هو مش متقبل الوضع اللي هو فيه، عاوز يعمل اي حاجه بحيث ان هو يتخلص من الشعور ده، مش عاوز اعيش جوه الشعور ده، حد يطلعني من المكان اللي انا فيه ده، يحس ان هو محبوس جوه دماغه. وده اللي انا اتكلمت عنه في اول فيديو اتكلمت فيه عن السيكولوجي، ان دايما انت كتريدر او انت كمتداول دايما بتحاول انك تقيم الكارير بتاعك في التريدنج من صفقه واحده. لو صفقه واحده فشلت معايا انا هجري واخش الثانيه، انا هجري واخش الثالثه، انا لازم اعمل ارباح، انا مش متقبل ان انا اكون في خساره، انا مش متقبل الوضع اللي انا عايش فيه دلوقتي، انا مش متقبل الحاله العقليه اللي انا موجود فيها دلوقتي، وعايز اتخلص من الشعور ده باي طريقه. وبالتالي من مجرد خساره اول صفقه لتاني صفقه تبدا دايما تحس بالشك في نفسك، انا حاسس ان انا مش فاهم الماركت، انا حاسس ان انا في حاجه لازم اعملها، انا حاسس ان انا لازم اغير الاستراتيجيه، انا حاسس ان انا لازم اغير طريقه اداره راس المال. ويخليك دايما عايش في حاله شكوك، دايما عايز تغير، دايما عايز تعمل حاجه. طبعا ده على عكس البروفيشنال تريدر اللي بيتحمل الخسائر المؤقته، اللي بيستحمل ان هو يكون موجود في حاله عدم اليقين، اللي بيستحمل الفلكشويشنز او التذبذبات بتاعه الاسعار اثناء وجوده في التريد بدون ما يفقد الهدوء بتاعه او بدون ما يفقد الانضباط بتاعه، ويحس ان هو عايز يعمل حاجه، ان هو عايز يخرج من الشعور ده. طيب هل البروفيشنال تريدر اتولد كده؟ اكيد لا، هو برضه بيعاني من الخوف، لكن الجهاز العصبي بتاعه متدرب ان هو يشتغل تحت ضغط، وهي دي الفكره. وده اللي خلاني اقول لك في الفيديوهات السابقه ان التداول هو لعبه عدم اليقين. محدش فينا يقدر يعرف المستقبل بشكل اكيد بنسبه 100%. اكيد كلنا بنعاني من هيومن ايرورز او من اخطاء، لان احنا بشر. لذلك عشان تنجح في المهمه دي لازم تقتنع تماما ان انت بتتعامل مع احتمالات. وعشان تقدر تنجح في المجال ده ما ينفعش تخش صفقه فول مارجن، ما ينفعش تخش صفقات كتير كل يوم، ما ينفعش تكون موجود في كل تريده وتقعد توسع الهدف، تقعد تصغر الستوب، ما ينفعش كل ما تيجي تخش الماركت تغير الاستراتيجي بلان بتاعتك، ما ينفعش كل ما تخش الماركت تغير اداره راس المال بتاعتك. كل الحاجات دي لو انت لسه بتعملها ثق تماما ان انت لسه في مرحله البيجنرز، وعشان تخرج من المرحله دي لازم تدرب الجهاز العصبي بتاعك ان هو يشتغل تحت ضغط. لذلك اول ما تتقبل فكره ان التريدنج بيشتغل عن طريق الاحتمالات لازم على طول مخك هيقتنع بفكره ان احنا هنا طالما بنتعامل مع احتمالات اذا في جزء وارد ان الصفقه تضرب ستوب لوس. وده اللي يخليني اقول لك ان المتداول اللي مش بيستحمل الخساره دي نفسيا ثق تماما ان هو مش هيقدر ابدا ان هو يتعامل مع الاحتمالات. ليه؟ لان هو دايما هيحاول يتجنب الالم، دايما هيحاول يتجنب الخساره، دايما هيتجنب دخوله للماركت. طيب وده هيعمل ايه؟ ده بكل بساطه هيخليه طول ما هو قاعد قدام الماركت حاسس ان هو عنده شلل، حاسس ان هو خايف ياخد القرار. وبالتبعيه لو هو حاول يضغط على نفسه عشان يدخل الماركت، اول ما السعر يتحرك بشويه ويعمل معاه ارباح دايما يجري ان هو يقفل الصفقه، خايف ان الماركت ياخد الفلوس دي منه. وفي نفس التوقيت لو دخل تريد والصفقه عكست عليه دايما يحاول يبعد الستوب لوس، وممكن يضطر بالاحيان ان هو يشيل الستوب لوس خالص ويتعامل مع الخساره من خساره صفقه لفول مارجن. طيب جميل، ازاي اقدر اطور النيرفس سيستم كاباسيتي؟ ازاي اقدر اتغلب على الخوف ده؟ بكل بساطه وبكل حياديه
الموضوع ده ما فيهوش واحد اتنين، اللي انا بقوله لك هو الصح. رقم واحد، لازم تفهم طول ما عضلات جسمك بتتدرب يبقى لازم تقتنع تماما ان جهازك العصبي كمان بيتدرب. جهازك العصبي قابل ان هو يتطور، التصرفات بتاعتك قدام الماركت كمان قادره تتغير. طيب ده يحصل ازاي؟ عن طريق انك تعرض نفسك للماركت تحت ضغط، ولكن الضغط ده يكون منخفض جدا، يكون قليل جدا، وتبدا تعرض نفسك للضغط ده بالتدريج. ما تحاولش تجبر نفسك ابدا انك تدخل تريد، ما تحاولش ابدا انك تاوفر ليفرج، ما تحاولش ابدا انك تتريد بحساب كبير، لان الحسابات الكبيره هي رقم واحد في ان هي تعطلك عن النمو. وهو ده السبب اللي خلاني اعمل منتور شيب 2025، ان انا ابتدي اعرضك للماركت تحت ضغط صغير، بانك تحاول تتريد 30 نقطه فقط لا غير، انت مش محتاج غيرهم. ومع الوقت قلت لك انت هتتطور، لان انت عاوز تتطور، انت نفسك توصل لحاجه كويسه، وانا متفاهم ده كويس، لكن لازم جهازك العصبي يتعرض للضغط، ولكن بشكل تدريجي. وقلت لك ده وانس ان انت توصل ل 30 نقطه بشكل مستمر على طول، دماغك هيبتدي ال 30 نقطه ده هدف حلو وكافي، بس انا شايف السعر بيتحرك اكبر من كده بكتير، انا ممكن استهدف 50. بعد ال 50 جهازك العصبي هيكون اتكيف على الضغط ده، عرف يفهم الضغط ده، عرف يتعامل مع الضغط ده بشكل صحيح. طب انا اعرف ده منين؟ هتعرف ده من البيهيفيرز بتاعتك، من التصرفات بتاعتك. طول ما عينك بتركز على الارباح، افهم كويس ان جهازك العصبي محطوط تحت ضغط. طول ما عينك وعقلك بيسيبوا حركه الماركت خالص، وبيبتدوا يحسبوا الخسائر، يبتدوا يحسبوا المكاسب، يبتدوا يحسوا بالخوف، افهم كويس ان جهازك العصبي بيدي لك اشارات، بيقول لك انا مش متكيف، انا حاسس بالخوف، انا حاسس ان انا عايز اعمل حاجه. وهي دي الفكره. لذلك عشان تتغلب على الفكره دي لازم تبدا بحساب صغير، لازم تبتدي باستهدافات صغيره. ليه؟ لان كل الحاجات دي هتساعدك انك تطور من النيرفس سيستم كاباسيتي، وبالتدريج من 30 نقطه هتبقى 50 نقطه، من ان انت تستهدف $10 الى انك تستهدف $20، والموضوع بيمشي بالتدريج. وكل ما التدريج بيعلى، كل ما قدرتك وقدره جهازك العصبي على التكيف في العمل تحت ضغط هتزيد، وقراراتك هتبقى انضج، تصرفاتك مع الماركت هتبقى احسن، واللي بدوره هينعكس بشكل ايجابي على نتائجك. وده اللي يخليني افهمك حاجه مهمه، ان الانضباط مع النيرفس سيستم كاباسيتي هما الاثنين بيمشوا مع بعض في علاقه طرديه. لو انت النيرفس سيستم كاباسيتي بتاعتك عاليه، الانضباط بتاعك هيكون عالي. لو النيرفس سيستم بتاعك الكاباسيتي بتاعته قليله، الانضباط بالتبعيه هيكون قليل. وده يفسر لك ليه انت كمتداول بتكون عارف الرولز، بتكون عارف القواعد اللي انت لازم تمشي عليها، ولكن مع ذلك اول ما بتيجي بتنفذ دايما بتحس نفسك ان انت تحت ضغط شديد، بكل بساطه لان النيرفس سيستم بتاعك مش متكيف مع الوضع اللي قدامه في الماركت. وخلي بالك، المتداول الناجح مش هو المتداول الاذكى، لا، المتداول الناجح هو المتداول اللي عنده استقرار عصبي كبير جدا، وهو بيتعامل مع الماركت رغم ان هو عارف ان هو بيتعامل تحت ضغط. وده اللي يخليني اقول لك ان حاليا في الوقت الراهن انت ممكن تشوف متداول عبقري جدا في التحليل، لكن جهازه العصبي لا يتحمل اي ضغط، واللي بدوره مهما كانت شطارته في التحليل هتلاقي حسابه ممسوح، حسابه متدمر، بيخسر حسابه. ليه؟ لان جهازه العصبي دايما بيكون محطوط تحت ضغط، دايما خايف ياخد تريد، دايما خايف من الخساره. وهي دي الفكره. وفي النهايه عشان اوصل لك المعلومه، التداول هو مش امتحان لذكائك، التداول هو مش امتحان لاستراتيجيتك قدام الماركت، ولكن التداول هو امتحان لقدرتك على التعامل مع حالة اليقين، قدرتك على التعامل تحت ضغط. لذلك كل ما بقيت هادي قدام الفوضى اللي بيعملها الشرط والتحركات العنيفة اللي بيعملها الشرط، خصوصا الأيام دي، كل ما فرص نجاحك زادت. لذلك لو قدرت تتحكم في نفسك في ظروف السوق فيها مش مريح، ثق تماما انت كسبت اللعبه وقفلتها تماما. وفي النهايه انا بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده، وبالتوفيق لكم جميعا كده يا رب.